Et nous porterons haut la laïcité. Nous ne renoncerons pas aux caricatures, aux dessins. السلام عليكم. شاهد كيف عاقب الله رئيس فرنسا بعد أن شتم النبي محمد والإسلام. جاءه عقاب شديد في الحال. سبحان الله المنتقم. سنتعرف الآن ماذا حدث له، ولكن فضلا إذا كنت مسلما لا تنسى اللايك لنعرف عدد المسلمين في هذا الفيديو، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد، ولا تنسى مشاركة الفيديو ليستفيد الجميع. فقد تكفل الله لنبيه صلى الله عليه وسلم بأن يعصمه من الناس، فقال سبحانه: والله يعصمك من الناس. وقال أيضا: إنا كفيناك المستهزئين. وقال عز وجل: إن شانئك هو الأبتر، أي أن مبغضك وكارهك هو المقطوع الممزق. وقال سبحانه وتعالى: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. وقال: والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. فمنذ أن جاء الرئيس الفرنسي ماكرون إلى فرنسا كان دائما يتطاول على الدين الإسلامي بطريقة استفزازية غير مسبوقة، حيث قال يوم الجمعة أن الإسلام في العالم يعيش أزمة في فرنسا، وكشف عن خطته لمواجهة الإسلام بشدة، حيث شتم النبي محمد صلى الله عليه وسلم أمام الجميع على الهواء مباشرة. ولكن الله سبحانه وتعالى لم يترك هذا الفعل يحدث بدون أن يرسل لهم رسالة قوية حتى يتوقفوا عن فعل هذه الحرب على الإسلام. فالله سبحانه وتعالى يحب نبيه محمد صلى الله عليه وسلم ويدافع عنه، وتوعد من سبه أو انتقص من قدره بالعذاب الأليم. فكثير من الكفار الذين شتموا النبي محمد صلى الله عليه وسلم جاءهم الرد الساحق من الله سبحانه وتعالى في الحال، وهذا ما حدث مع الرئيس الفرنسي الآن. فسبحان الله، اليوم جاء عقاب الله الشديد لماكرون، سنتعرف عليه الآن، ولكن دعونا نعرف ماذا قال رئيس فرنسا. فلقد هاجم رئيس فرنسا الإسلام ودعمه لنشر الكاريكاتير المسيء للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأثارت الكلمة التي ألقاها الرئيس الفرنسي غضبا واسعا في العالم العربي والإسلامي. وبعد ذلك انتشرت حملات تطالب بمقاطعة المنتجات الفرنسية، وكان ماكرون قد قال: لن نتخلى عن الكاريكاتير المسيء للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. وأشعلت هذه التصريحات العالم العربي والإسلامي، حيث أطلق نشطاء على مواقع التواصل الاجتماعي في معظم الدول العربية هاشتاج بمقاطعة المنتجات الفرنسية. فسبحان الله العظيم، الله يمهل ولا يهمل، فقد تضررت فرنسا ضررا كبيرا بهذه المقاطعات، وتدهور اقتصادها تماما، حتى صرخت بأعلى صوتها تستغيث وتتوسل للعالم العربي والإسلامي بعدم المقاطعة، كما صرحت بذلك الخارجية الفرنسية. فبعد هذه التصريحات القوية على النبي محمد صلى الله عليه وسلم جاءهم عقاب الله أيضا في الحال، حيث ارتفعت حصيلة الإصابات بفيروس كورونا، حيث أن فرنسا تسجل 50,000 إصابة يوميا، وهي أعلى حصيلة منذ ظهور الجائحة، وهي رسالة وعقاب من الله عز وجل عما يفعلوه مع المسلمين. فخلال 24 ساعة الماضية سجلت فرنسا 52,000 إصابة جديدة بفيروس كورونا، وهي أعلى حصيلة منذ ظهور الوباء على الأرض. ووفقا لإجراءات الصحة الفرنسية فإنه تم رصد 1600 حالة وفاة جديدة، لترتفع بذلك حصيلة الوفيات في فرنسا إلى 34,000 حالة وفاة في اليوم الواحد. وكانت البلاد قد سجلت السبت أكثر من 45,000 إصابة جديدة، بعدما تجاوزت الجمعة 1,000,000 إصابة مؤكدة منذ بدء انتشار الوباء. واستمرت نسبة الفحوص الإيجابية في الارتفاع، حيث بلغت الأحد 17% مقابل 16%، وهو انتشار سريع جدا للمرض لم يحدث في أي دولة من قبل. هل شاهدتم أيتها الأمة المسلمة ماذا يحدث لمن يتطاول على الإسلام والمسلمين؟ إن ربك لبالمرصاد.
فإذا كانت الأمة الإسلامية ضعيفة فإن الله عز وجل قوي عزيز منتقم جبار، فقد تحدوا الله سبحانه وتعالى ولم يتحدوا الإسلام كما يظنون. فسبحان الله، أيضا من الرسائل القوية التي أرسلها الله سبحانه وتعالى لفرنسا هو انتشار حرائق قوية. فبعد هذه التصريحات القوية على النبي محمد صلى الله عليه وسلم أراد الله أن يرسل إليهم رسالة قوية. فاليوم بعد انتشار هاشتاج إلا رسول الله جاءت رسالة الله في الحال، فقد انتشرت اليوم حرائق قوية في ميناء في فرنسا. فقد أفادت شبكة روسيا اليوم أن فرق الإطفاء الفرنسية تعمل على إخماد حريق هائل قد اندلع يوم السبت في مبنى مهجور بميناء شمال فرنسا. كما أكدت شرطة أحد أكبر الموانئ الفرنسية في تغريدة نشرتها عبر حسابها الرسمي في تويتر أنها تعمل على إخلاء المنازل المحيطة بموقع الحادث، مشيرة إلى انتشار الدخان على نطاق واسع. وذكرت السلطات المحلية أن 70 من عناصر الإطفاء و25 سيارة ونحو 20 شرطيا يشاركون في إخماد النيران. فيما أكد تلفزيون BFM TV أن عمليات الإطفاء طالت نحو 300 شخصا. وأفادت وسائل إعلام محلية بأن الحريق اندلع داخل مستودع سابق لشركة الشاي ليبتون. وتداول نشطاء مواقع التواصل الاجتماعي لقطات تؤكد صعود أعمدة من الدخان المكثف فوق المبنى تحت عنوان لقد جاء عقاب الله. فسبحان الله المنتقم. قال تعالى: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عزيزي المشاهد، إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. نتمنى أن نكون قد أفدناكم، وإن وصلت إلى هنا لا تخرج قبل أن تذكر الله وتصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب وتفعيل الجرس ليصلك جديدنا أولا بأول. شكرا على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كله، اللهم لا قابض لما بسطت ولا باسط لما قبضت ولا هادي لما أضللت ولا مضل لمن هديت ولا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت ولا مقرب لما بعدت ولا مباعد لما قربت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم إنا نسألك النعيم يوم العذاب والأمن يوم الخوف. اللهم إنا عائذون بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين.